نشعر بقسوة في قلوبنا، فما السبب وما الحل وكيف السبيل؟ سئل الحسن البصري رحمه الله، سأله رجل قال: أجد في قلبي قسوة، قال: أذبها بكثرة ذكر الله. قسوة في القلب داء ووباء، وإذهابها بالذكر، وأعظم الذكر القرآن، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. يقبل على كتاب الله قراءة وتدبرا وتأملا في معانيه واهتداء بهداياته، يكثر من ذكر الله عز وجل، يحرص على العلم النافع ويعتني به. فهذه كلها أمور تذهب عن القلب القسوة. وأيضا يغلق عن نفسه أبواب قسوة القلب، وهي الذنوب والمعاصي، فيتوب إلى الله عز وجل ويستغفر ويبتعد عن الذنوب وأماكنها وأهلها ووسائلها وأسبابها، ويلجأ إلى الله عز وجل.